بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. فهذا الدرس 23 من شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي. قال الإمام الترمذي وهو محمد أبو عيسى بن سورة قال: ورب حديث يروى من أوجه كثيرة وإنما يستغرب لحال الإسناد. قال: حدثنا أبو كريب وأبو هشام الرفاعي وأبو السائب والحسين بن الأسود قالوا: حدثنا أبو أسامة عن يزيد بن عبد الله بن أبي بردة عن جده أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكافر يأكل في 7 أمعاء والمؤمن يأكل في معين واحد. أما أبو كريب هو محمد بن العلاء بن كريب الهمداني الكوفي مشهور بكنيته، ثقة حافظ، توفي سنة 160 هجريا وممن أخذ عنه الجماعة. وأما أبو هشام هو محمد بن يزيد بن محمد بن كثير بن رفاعة العجلي الكوفي قاضي المدائن وبغداد، ليس بالقوي، ضعفه النسائي وأبو حاتم، توفي سنة 248 هجريا وممن أخذ عنه مسلم والترمذي وابن ماجه، من أخذ عنه مسلم والترمذي وابن ماجه. نعم. وأما أبو السائب سلم بن جنادة بن سلم ابن خالد بن جابر بن سمرة السوائي العامري الكوفي، ثقة، ربما خالف، توفي سنة 174 هجريا وممن أخذ عنه الترمذي وابن ماجه. وأما الحسين وهو ابن علي بن الأسود العجلي أبو عبد الله الكوفي نزيل بغداد، وقد ينسب إلى جده، صدوق ويخطئ، توفي سنة 254 هجريا وممن أخذ عنه أبو داود والترمذي. أما أبو أسامة وحماد بن أسامة بن زيد القرشي الحافظ حجة، توفي سنة 201 هجريا. وقوله يزيد بن عبد الله هذا خطأ، إنما هو بريد بن عبد الله بن أبي بردة بن أبي موسى الأشعري، هو أبو بردة الكوفي صدوق يخطئ قليلا. أبو بردة وجده هو أبو بردة ابن أبي موسى الأشعري، قيل اسمه عامر بن عبد الله بن قيس أو الحارث، كان من نبلاء العلماء، توفي سنة 104 هجريا. نعم. قال أبو عيسى: هذا حديث غريب من هذا الوجه من قبل إسناده، وقد روي من غير وجه عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا، وإنما يستغرب من حديث الأشعري. قال الترمذي: سألت محمود بن عن هذا الحديث فقال: حديث أبي كريب عن أبي أسامة. وسألت محمد بن إسماعيل عن هذا الحديث فقال: حديث أبي كريب عن أبي أسامة لم نعرفه إلا من حديث أبي كريب عن أبي أسامة. فقلت له: حدثنا غير واحد عن أبي أسامة بهذا؟ فجعل يتعجب وقال: ما علمت أن أحدا حدث هذا غير أبي كريب. وقال محمد: كنا نرى أن أبا كريب أخذ هذا الحديث عن أبي أسامة في المذاكرة. نعم. وقال: حدثنا عبد الله بن أبي زياد وغير واحد قالوا: حدثنا شباب بن سوار حدثنا شعبة عن بكير بن عطاء عن عبد الرحمن بن يعمر أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الدباء والمزفت. عبد الله هو ابن الحكم بن أبي زياد سليمان القطواني أبو عبد الرحمن الكوفي الدهقان، صدوق، توفي سنة 255 هجريا، من أخذ عنه أبو داود الترمذي وابن ماجه. نعم. وأما شبابه بن سوار الفزاري مولاهم أبو عمرو المدني، وقيل اسمه مروان، ثقة حافظ، رمي بالإرجاء، توفي سنة 204 هجريا أو بعدها. وأما بكير بن عطاء الليثي الكوفي، ثقة، من أخذ عنه الثوري وشعبة. وأما عبد الرحمن هو صحابي، عبد الرحمن بن يعمر صحابي رضي الله عنه. قال أبو عيسى الترمذي: هذا حديث غريب من قبل إسناد لا نعرف أحدا حدث به غير شعبة.
حدث به عن شعبة غير شبابة، وقد قد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من أوجه كثيرة أنه نهى أن ينتبذ في الدباء والمزفت، وحديث شبابة إنما يستغرب لأنه تفرد به عن شعبة. وقد روي شعبة وسفيان الثوري بهذا الإسناد عن بكير بن عطاء عن عبد الرحمن بن يعمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الحج عرفة. فهذا الحديث المعروف عند أهل الحديث بهذا الإسناد. نعم. قال ابن رجب: هذا نوع آخر من الغريب، وهو أن يكون الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم من طريق معروف، ويروى عن بعض الصحابة من وجه يستغرب عنه، بحيث لا يعرف هذا الحديث إلا من ذلك الوجه. نعم. وقد ذكر الترمذي لهذا النوع مثالين، أحدهما حديث أبي كريب عن أبي أسامة عن بريدة عن عبد الله بن أبي بردة عن جده عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن يأكل في معي واحد، والكافر يأكل في 7 أمعاء. فهذا المتن معروف عن النبي صلى الله عليه وسلم من وجوه متعددة، وقد خرجاه في الصحيحين من حديث أبي هريرة ومن حديث عمرو ومن حديث ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وأما حديث أبي موسى هذا فخرجه مسلم عن كريب، وقد استغربه غير واحد من هذا الوجه، وذكروا أن أبا كريب تفرد به منهم البخاري وأبو زرعة، وذكر لأبي زرعة من رواه عن أبي أسامة غير أبي كريب، فكأنه أشار إلى أنهم أخذوه منه. وحسين بن الأسود كان يتهم بسرقة الحديث، وأبو هشام فيه ضعف أيضا. وقد ذكرنا كلام، قال ابن رجب: قد ذكرنا كلام أبي زرعة في هذا نعم، وإنكاره على أبي السائب وأبي هشام في روايته. وظاهر كلام أحمد يدل على استنكار هذا الحديث أيضا. قال أبو داود: سمعت أحمد وذكر له بريد هذا، وذكر له حديث بريد هذا، فقال أحمد: يطلبون حديثا من 30 وجها أحاديث ضعيفة، وجعل ينكر طلب الطرق نحو هذا. قال: شيء ينتفعون به أو نحو هذا الكلام. وإنما كره أحمد تطلب الطرق الغريبة الشاذة المنكرة، أما الطرق الصحيحة المحفوظة فإنه يحث على طلبها كما ذكرناه عنه في أول الكتاب. وما حكاه الترمذي عن البخاري هنا أنه قال: كنا نرى أن أبا كريب أخذ هذا عن أبي أسامة في المذاكرة، فهذا تعليل للحديث، فإن أبا أسامة لم يروي هذا الحديث عنه أحدا من الثقات غير أبي كريب، والمذاكرة يحصل فيها تسامح بخلاف حال السماع والإملاء، ولذلك لم يروي عن بريدة غير أسامة. المثال الثاني حديث شبابة عن شعبة بن بكير عن بن عطاء عن عبد الرحمن بن يعمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الدباء والمزفت، فإن نهي النبي صلى الله عليه وسلم على الانتباه في الدباء والمزفت صحيح ثابت عنه، رواه عنه جماعة كثيرون من أصحابه. وأما رواية عبد الرحمن بن يعمر عنه فغريبة جدا، ولا يعرف إلا بهذا إلا نادر، تفرد بها شبابة عن شعبة عن بكير بن عطاء عنه، وعند شعبة بهذا الإسناد عن عبد الرحمن بن يعمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الحج عرفة، في حديث ذكره فهذا المتن الذي يعرفه بهذا الإسناد، فهذا المتن هو الذي يعرف بهذا الإسناد. وأما حديث النهي عن الدباء والمزفت فهو بهذا الإسناد غريب جدا، فقد أنكره على شباب طوائف من الأئمة منهم الإمام أحمد والبخاري وأبو حاتم بن عدي. نعم. وأما ابن المديني فإنه سأل عنه فقال: لا ينكر لمن سمع من شعبة يعني حديثا كثيرا أن ينفرد بحديث غريب. وقال أحمد: إنما روى شعبة بهذا الإسناد حديث الحج، يشير إلى أنه لا يعرف بهذا الإسناد غير حديث الحج. نعم. وقد سبق ذكر هذا الحديث مع الكلام عليه في كتاب الأشربة، والله أعلم. قال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار بن دار حدثنا معاذ بن هشام حدثنا أبي عن يحيى بن أبي كثير حدثني أبو مزاحم أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تبع جنازة فصلى عليها فله قيراط، ومن تبع حتى يقضى قضاؤها فله قيراطان. قالوا: يا رسول الله ما القيراطان؟ قال: أصغرهما مثل أحد. قال: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أخبرنا مروان بن محمد عن معاوية بن سلام حدثني يحيى بن أبي كثير حدثنا أبو مزاحم سمع أبا هريرة
حدثنا أبو مزاحم سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تبع جنازة فله قيراط، فذكر نحوه بمعنى. قال عبد الله وأخبرنا مروان عن معاوية بن سلام قال يحيى حدثني أبو سعيد مولى المهري عن حمزة بن سفينة عن السائب سمع عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. قلت لأبي محمد عبد الله بن عبد الرحمن ما الذي استغربوا من حديثك بالعراق؟ قال حديث السائب عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم، فذكر هذا الحديث. وسمعت محمد بن إسماعيل يحدث بهذا الحديث عن عبد الله بن عبد الرحمن. قال أبو عيسى وهذا حديث قد روي من غير وجه عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم، إنما يستغرب هذا الحديث لحال إسناد لرواية السائب عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن رجب هذا نوع آخر من الغريب، وهو أن يكون الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم معروفا من رواية الصحابي عنه من طريق أو من طرق، ثم يروى عن ذلك الصحابي من وجه آخر يستغرب من ذلك الوجه خاصة عنه، مثل ما ذكره الترمذي هنا من حديث يحيى بن أبي كثير عن أبي سعيد مولى المهري عن حمزة بن سفينة عن السائب عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث إنما يعرف من رواية عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي الحافظ الذي خرجه الترمذي هنا، وذكر أن البخاري كان يحدث به عنه، وقد ذكره البخاري في تاريخه عنه فقال قال عبد الله أخبرنا مروان بن معاوية فذكره. وخرجه بقي بن مخلد عن عبد الله الدارمي أيضا. وذكر الترمذي عن الدارمي أن أهل العراق كانوا يستغربون من حديث هذا الحديث. وحمزة بن سفينة الذي يروي عن السائب بن يزيد شيخ بصري ذكره ابن حبان في ثقاته. وهذا الحديث مروي من وجوه متعددة عن عائشة أنه صدقت أبا هريرة بما حدث به عن النبي صلى الله عليه وسلم من هذا الحديث. وأما حديث السائب بن يزيد عنها فلا يعرف إلا من هذا الوجه. وما كان يستغرب من حديث الدارمي أيضا بالعراق حديثه عن يحيى بن حسان عن سليمان بن بلال عن هشام عن أبي عن عائشة رضي الله عنها نعم عن النبي صلى الله عليه وسلم نعم الأدم الخل، وقد خرجه الترمذي في كتاب الأطعمة ومسلم في صحيحه كلاهما عن الدارمي به نعم. وقال ابن رجب وقد سبق الكلام عليه في مواضع وذكرنا أن كثيرا من الحفاظ استنكروا على سليمان بن بلال منهم أحمد وأبو حاتم وأحمد بن صالح وغيرهم. وكذلك قال جماعة منهم في حديث بيت لا تمر فيه جياع أهله بهذا الإسناد، ولكنه هذا من نوع الغريب المذكور قبل هذا، فإنه غريب من حديث عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم على أنه قد روي من وجه آخر عنها، فهو ضعيف. الحديث معروف من حديث جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال الترمذي حدثنا أبو حفص عمرو بن علي حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا المغيرة بن أبي قرة السدوسي قال سمعت أنس يقول قال رجل يا رسول الله أعقلها وأتوكل أو أطلقها وأتوكل؟ قال أعقلها وأتوكل. قال عمرو بن علي الفلاس قال يحيى بن سعيد هذا عندي حديث منكر. قال أبو عيسى وهذا حديث غريب من هذا الوجه لا نعرف من حديث أنس إلا من هذا الوجه. وقد روي عن عمرو بن أمية الضمري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا. قال الترمذي خاتمه وقد وضعنا هذا الكتاب على اختصار لما رجونا فيه من المنفعة، نسأل الله المنفعة بما فيه وألا يجعله علينا وبالا برحمته آمين. نعم. قال ابن رجب حديث أنس هذا قد خرجه الترمذي فيما تقدم في كتاب الزهد وقد سبق هناك. وذكر حديث عمرو بن أمية الضمري أيضا وحديث أنس قد رواه غير واحد عن المغيرة بن أبي قرة عن أنس وقد تفرد به المغيرة عنه، ولهذا غربه الترمذي يعني جعله غريب. فقال يحيى القطان هذا هو عندي منكر، فهذا الحديث من الغرائب المنكرة، ولا مقف لأحد من المتقدمين على حديث المنكر من الحديث وتعريفه إلا على ما ذكره أبو بكر البرديقي الحافظ وكان من أعيان الحفاظ المبرزين في العلل أن المنكر هو الذي يحدث به الرجل على الصحابة أو عن التابعين عن الصحابة لا يعرف ذلك الحديث وهو متن الحديث إلا من طريق الذي رواه فيكون منكرا. لا يعرف ذلك الحديث وهو متن الحديث إلا من طريق الذي رواه فيكون منكرا.
ذكر هذا الكلام في سياق ما إذا انفرد شعبة أو سعيد بن أبي عروبة أو هشام الدستوائي بحديث عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا كالتصريح بأنه كلما ينفرد به ثقة عن ثقة ولا يعرف المتن غير ذلك الطريق فهو منكر، كما قاله الإمام أحمد في حديث عبد الله بن دينار عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم في النهي عن بيع الولاء وعن هبته. وكذا قال أحمد في حديث مالك عن الزهري عن عروة عن عائشة أن الذين جمعوا الحج والعمرة طافوا حين قدموا لعمرتهم وطافوا لحجهم حين رجعوا من منى. قال لم يقل هذا أحد إلا مالك، فقال ما أظن مالكا إلا غلط فيه ولم يجئ بأحد غيره. قال لم يرويه إلا مالك ومالك ثقة، ولعل أحمد إنما استنكر لمخالفة الأحاديث في أن القارن يطوف طوافا واحدا. ثم قال البرديقي بعد ذلك فأما حديث قتادة الذي يرويها الشيوخ مثل حماد بن مسلمة وهمام وأبان والأوزاعي ينظر في الحديث، فإن كان الحديث يحفظ من غير طريقهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أو عن أنس بن مالك من وجه آخر لم يدفع، وإن كان لا يعرف عن أحد عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا من طريق عن أنس إلا من رواية هذا الذي ذكرت لك كان منكرا. فقال أيضا إذا روى الثقة من طريق صحيح عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم حديثا لا يصاب إلا عند الرجل الواحد لا يضره أن لا يرويه غيره إذا كان متن الحديث معروفا ولا يكون منكرا ولا مولا. وقال في حديث رواه عمرو بن عاصم عن همام عن إسحاق بن أبي طلحة عن أنس أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم إني أصبت حدا فاقه. نعم، قال هذا عندي حديث منكر فهو عندي وهم من عمرو بن عاصم. ونقل ابن أبي حاتم عن أبي أنه قال هذا حديث باطل بهذا الإسناد. وهذا الحديث مخرج في الصحيحين من هذا الوجه، وخرجه مسلم معناه أيضا من حديث أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم، فهذا شاهد لحديث أنس. ولعل أبي حاتم البرديقي إنما أنكر الحديث لأنه عمرو بن عاصم ليس هو عندهما في محل من يحتمل تفرده بمثل هذا الإسناد، والله أعلم. فقال إسحاق بن هاني قال لي أبو عبد الله يعني أحمد قال لي يحيى بن سعيد لا أعلم عبيد الله يعني ابن عمر أخطأ إلا في حديث واحد لنافع ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تسافر امرأة فوق 3 أيام الحديث. وقال أبو عبد الله فأنكره يحيى بن سعيد عليه. وقال أبو عبد الله قال لي يحيى بن سعيد فوجدته قد حدث به العمري الصغير عن نافع عن ابن عمر. وقال أبو عبد الله لم يسمع إلا من عبيد الله فلما بلغه عن العمري صححه. وهذا الكلام يدل على أن النكارة عند يحيى القطان لا تزول إلا بمعرفة الحديث من وجه آخر. وكلام أحمد قريب من ذلك. قال أبو عبد الله قال عبد الله سألت أبي عن حسين بن علي الذي يروي حديث المواقيت فقال هو أخو أبي جعفر محمد بن علي، وحديثه الذي رواه في المواقيت ليس بمنكر لأنه قد وافقه على بعض صفاته غيره. فقال أحمد في بريدة بن عبد الله بن أبي بردة يروي أحاديث مناكير. وقال أحمد في محمد بن إبراهيم بن الحارث التيمي هو المنفرد برواية حديث الأعمال بالنيات، في حديثه شيء يروي أحاديث مناكير أو قال منكرة. نعم. وقال في زيد بن أبي أنيسة إن حديثه مقارب وإن فيها لبعض النكارة، قال وهو على ذلك حسن الحديث. قال الأثرم قلت لأحمد إن له أحاديث إن لم تكن مناكير فهي غرائب، قال نعم. وهؤلاء الثلاثة متفق على الاحتجاج بحديثهم في الصحيح، وقد استنكر أحمد ما تفردوا به. وكذلك قال عمرو بن الحارث له مناكير، وفي الحسين بن واقد وخالد بن مخلد وفي جماعة خرج لهم في الصحيح بعض ما يتفردون به. وأما تصرف الشيخان والأكثرين فيدل على خلاف هذا، وأن ما رواه الثقة عن الثقة إلى منتهى وليس له علة فليس بمنكر. وقد قال مسلم في أول كتابه حكم أهل العلم الذي تعرف من مذهبهم في قبول ما ينفرد به المحدث من الحديث
أن يكون قد شارك الثقات من أهل الحفظ في بعض ما رووا وأمعن في ذلك على الموافقة لهم، فإذا وجد كذلك ثم زاد ذلك شيئا ليس عند أصحابه قبلت زيادته. فأما من نراه يعمد لمثل الزهري في جلالة وكثرة أصحابه الحفاظ المتقنين لحديث وحديث غيره، أو لمثل هشام بن عروة وحديثهما عند أهل العلم مبسوط مشترك قد نقل أصحابهما عنهما حديثهما على اتفاق منهم في أكثره، فيروي عنهما أو عن أحدهما العدد من الحديث مما لا يعرف أحد من أصحابهما وليس ممن قد شاركهم في الصحيحين الذي عندهم، فغير جائز قبول حديث هذا الضرب من الناس، والله أعلم. نعم. قال فصرح بأن الثقة إذا أمعن في موافقة الثقات في حديثهم ثم تفرد عنهم بحديث قبل ما تفرد به وحكاه عن أهل العلم. وقد ذكرنا فيما تقدم قول الشافعي في الشاذ، وأنه قال ليس الشاذ من الحديث أن يروي الثقة ما لا يروي غيره، إنما الشاذ أن يروي حديثا يخالف الناس، وكذا قال أبو بكر الأثرم. وحكى أبو يعلى الخليلي هذا القول على الشافعي وجماعة من أهل الحجاز، ثم قال الذي عليه حفاظ الحديث أن الشاذ ما ليس له إلا إسناد واحدا بذلك شيخ ثقة أو غير ثقة، فما كان عن غير ثقة فمتروك لا يقبل، وما كان عن ثقة فيتوقف فيه ولا يحتج به. وكذلك ذكر الحاكم أن الشاذ هو الحديث الذي ينفرد به ثقة من الثقات وليس له أصل بمتابع لذلك الثقة ولم يوقف له على علة. ولكن كلام الخليل في تفرد الشيوخ والشيوخ في اصطلاح أهل العلم عبارة عن من دون الأئمة والحفاظ، وقد يكون فيهم الثقة وغيره. فأما من فرد به الأئمة والحفاظ فقد سماه الخليل فردا، وذكر أن أفراد الحفاظ المشهورين الثقات أو أفراد إمام من الحفاظ الأئمة صحيح متفق عليه، ومثله بحديث مالك في المغفر. فتلخص من هذا أن النكارة لا تزول عند يحيى القطان والإمام أحمد والبرديقي وغيرهم من المتقدمين إلا بالمتابعة، وكذلك الشذوذ كما حكاه الحاكم. وأما الشافعي وغيره فيروون أن من فرد ما تفرد به الثقة مقبول الرواية ولم يخالفه غيره فليس بشاذ، وتصرف الشيخين يدل على مثل هذا المعنى. وفرق الخليل بين إمام وفرق الخليل بين من فرد به شيخ من الشيوخ الثقات وبين من ينفرد به إمام أو حافظ، فمن فرد به إمام أو حافظ قبل واحتج به بخلاف ما تفرد به شيخ من الشيوخ. وحكى ذلك عن حفاظ الحديث وحكي ذلك عن حفاظ الحديث، والله أعلم. وقد ذكر الترمذي رحمه الله تعالى أنه إنما وضع كتابه هذا على اختصار فيما رجى فيه من المنفعة، وهو تقريبه على طلبة العلم، وكان قد وعد بكتاب أكبر منه يستوعب فيه الأحاديث والآثار، ثم سأل الله عند فراغ كتاب النفع ما فيه وألا يجعله وبالا عليه برحمته، وقد ظهرت آثاره إجابة دعائه الأول، وحصل النفع بهذا الكتاب نفعا عاما. قال محمد بن الطاهر المقدسي سمعت أبا إسماعيل عبد الله بن محمد الأنصاري يقول كتاب أبي عيسى الترمذي عندي فيه أفيد من كتاب البخاري ومسلم. قلت لما؟ قال لأن كتاب البخاري ومسلم لا يصل إلى الفائدة منهما إلا من يكون من أهل المعرفة التامة، وهذا الكتاب قد شرحه أحاديثه وبينها فيصل إلى فائدة كل واحد من الناس من الفقهاء والمحدثين وغيرهم. تم بحمد الله تعالى الجزء الأول. نعم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نعم. في هناك مسألة قد مررنا عليها سابقا، فأحب بس مررنا عليها مرة سريعة من كلام ابن رجب، لأني لم أشرح كلام ابن رجب،
إنما كان الشرح لكلام الترمذي رحمه الله تعالى. لكن كثير من المسائل التي ذكرها ابن رجب رحمه الله تعالى في الكتاب، في كتاب الشرح، لم نتطرق عليها ولم نقف عليها ولم نقف على رجالها ولم نقف، وإنما حاولت أن أترجم للمشايخ الذين ذكرهم الإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وأعرض كلام ابن رجب في شرحه. وقد ذكر مما ذكره الإمام ابن رجب في مسألة رواية الأئمة عن أهل البدع، ذكر كلام أبو داود، قال أبو داود: ليس في أهل الأهواء الصح حديثا من الخوارج. ثم ذكر عمران بن حطان وأبا حسان العرج. نعم، فعمران بن حطان أخرج له البخاري، معروف عمران بن حطان ابن ضبيان أو قدامة السدوسي، أبو سماك، أبو قدامة السدوسي أو أبو سماك، ويقال أبو شهاب وغيره، البصري الخارجي، كان صدوق إلا أنه كان من أهل الخوارج، توفي في 84 هجريا، أخذ عن ابن عباس وابن عمر وأبي موسى الأشعري وعائشة، وكان خارجي، لكن روى له الإمام البخاري، روى له عن عائشة. وهو القائل في مدح ابن ملجم قبحه الله: قاتل علي يا ضربة من تقي ما أراد بها إلا ليبلغ من ذي العرش رضوانا، إني لأذكره حينا فأحسبه أوفى البرية عند الله ميزانا. نعم، فهذا طبعا من أهل البدع وخارجي داعي إلى بدعته، ومع ذلك روى له الإمام البخاري رحمه الله تعالى لأنه كان صدوقا. نعم. وكذلك أبو حسان الأعرج البصري، واسمه مسلم بن عبد الله، مشهور بكنيته، صدوق، رمي برأي الخوارج، توفي سنة 130 هجرية، وكان من الخوارج. وقد أخرج له أصحاب الكتب، أخرج له الإمام مسلم وغيره. وهو من أهل الخوارج. وكذلك قد رووا لمن، اللهم صل على محمد، قد رووا الأئمة لبعض الشيعة ممن كان قاص للشيعة، مثل عدي بن ثابت الأنصاري الكوفي، وهو ثقة ورمي بالتشيع، كان قاصا للشيعة وإمام مسجدهم بالكوفة، أخرج له الجماعة كذلك، توفي سنة 116 هجرية. وكذلك من أهل البدع الذين رووا عنهم العلماء أبان ابن تغلب الربعي أبو سعد الكوفي القارئ، ثقة، تكلم فيه للتشيع، توفي سنة 140 هجريا، أخرج له مسلم وأصحاب السنن. يعني كان يروون عن أهل البدع، لكن يتحروا الرواية عنهم، كما مر معنا مع سفيان الثوري، قال له: أنت تروي عن الكلب؟ قال: أنا أعرف صدقه من كذبه. يروون عنهم ويحذرون من بدعتهم، كما يقال: خذ من ثور واحذر قرناه، يعني خذ من ثور واحذر بدعته. فمر أهل الحديث على أنهم يروون عن أهل البدع، يأخذون عن أهل البدع ويتركون بدعهم. هذه مسألة أحببت أن أتكلم فيها، وإن شاء الله سنبدأ في المجلس الذي يلي في سرد كلام ابن رجب، أو الجزء الثاني في الإضافة ابن رجب على شرح العلل الصغير للترمذي، الجزء الثاني إن شاء الله سنقرأها. وإن شاء الله إذا أحببتم أن نتطرق إلى بعض الفوائد، وجزاكم الله خير.